جبل قرر يقلب الطاولة على الكل. الجبل اليوم اشترى أكل وشرب ومونة بتكفي الهيبة كلها. عم يلعب مع ناس كبار. جبل عم يشتغل صح وبالقانون. بتأمن لي طريق جرود الغرب. والتحالفات كلها عم تتغير. الهيبة، الحصاد، يوميا طيلة شهر رمضان الكريم 8:30 المساء على ال MTV.